مرت عمي ما حدا خبرني انه ابو عزو راح لعندهم منكم وخطب فكرية. والله هذا اللي صار امبارح. ايه بس كان المفروض حدا يخبرني، صح ولا مو صح؟ حقك صهري، ما بعرف ليش ما خبروه. هلا بفهم من كلامك ام سليم انه جوزك ما رح يقارشها لفكرية؟ اعوذ بالله يا شهيرة خانم، والله لو كنت بعرف بده يدقرها دقر فلا كنت اجي لعنكم واخذها. شو رايك اخي ابو عامر؟ تروح لبيت اهلك؟ ما بعرف اللي بدك اياه، انا بشوف انه طالما هيك صارت الامور خليها تروح مع امها. تفضل ابن عمي. يسلموا. تفضلي. يسلموا ايديكي. تفضلي شهيرة خانم. يسلموا. كاملة روحي قولي لفكرية طب أغراضها. ايه على راسي. والله قد ما عملنا ما رح منكافيك يا صهري. لا يا مرت عمي، رب العالمين هو المكافي. عن اذنكم ابي سلمي لي على عمي ابو سليم. بيصل صهري بيصل. وانا من لما فوت لبيت اهلي ما رح اطلع منه لحتى الك. ونحن مشان هيك رح نضل نزورك ونطمن عليك، بس اللي بدي اياه منك ديري بالك على الولد اللي ببطنك، هذا امانه عندك لحتى يكبر ويصير رجال. ان شاء الله. وانا كل ما صار لي رح اجي شق عليك. كيف لكان؟ عليم الله انتم صرتوا مثل اخواتي وما حدا فيكم قصر معي، والله العظيم رح اشتاق لكم كثير. تشتاق لك مكة يا حق والعائلة. يلا بنستأذن خاطركم. الله معك. يسر يا ام سليم. مع السلامة. يسلمكم يا رب. خاطركم. الله معكم. هلا ابن عمي صار ياخذ راحته بالفوتو وبالطلعة، مو هيك شهيرة خانم؟ هيك مطيعة. يلا كمولة تعي نوضب الطبخة، يلا قوام.